عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. donc اليوم ان شاء الله باش نبداو في ال playlist algorithmique. donc اول حاجة ان شاء الله باش نبداو بال introduction، باش نتعرفوا ان شاء الله على شنية هي l'algorithme. Donc نبداو ب simple introduction ou bien ب simple définition. Un algorithme est un ou bien est une suite finie d'instructions et d'opérations permettant de résoudre un problème donné. Donc يلزمني نعرف اللي l'algorithme هي الا mais des étapes ولا des instructions باش نحلو un problème donné. باهي، par exemple نعطيكم un exemple من الحياة اليوميه، من la vie quotidienne. Par exemple عندنا directeur général نتاع société. ال directeur général هذا يحب يعمل événement فيها نقولوا احنا فيها présentation. باهي، لنفترض وانه السيد هذايا باش يعمل par exemple نقولوا احنا اول étape هي la création نتاع l'événement، خاطر ما ينجمش هو tout simplement يعمل يفيكسي l'événement ويعمل lancement de l'événement وهو déjà مازال ما عندوش ال présentation، خاطر l'événement هذايا l'événement قايمة على نقولوا احنا على ال présentation. باهي، اول حاجة باش يعملها راهو لازم يعمل نقولوا احنا la création ou bien يعمل créer لل présentation، بعد يلانسي date وبعد ou bien بعد، سامحوني، يفيكسي date ومن بعد يعمل lancement de l'événement ويبدا في ال présentation نتاعو. هذه هي l'algorithme. Donc لكن فما حاجة زاد لازمنا نقولوا اللي هي à part انها suite d'instructions ou bien suite des étapes، راهي يلزمها تكون triée، معناتها يلزمها تكون منظمه. Par exemple ما نجموش احنا نعملوا lancement، نبداو في ال نقولوا احنا ال directeur général هذايا نتاع ال société ما نجمش يعمل ما نجمش يبدا في l'événement هو même pas ما نجمش مازال ما عملش ال présentation. خاطر تصوروا انتوما كان جات هذه في l'algorithme، انك par exemple باش تعمل تفيكسي date نتاع l'événement، تعمل lancement وتعمل بعد ال présentation، l'algorithme وقت اللي تجي تلوج على ال présentation ماهيش باش تلقى ال présentation، donc باش يصير erreur. باهي، خلينا نتعدى بكم les étapes pour résoudre ce problème. كيما قلنا من بكري اللي هو par exemple ال directeur général هذايا يحب يعمل événement في وسطها présentation، donc لازم des étapes. Donc عندنا لازم des étapes باش نحلو ال problème هذايا. Donc les étapes، اول حاجة باش نعطيكم deux étapes مختلفين وانتم تقولوا لي اناهي زعما. Déjà عطيتكم الحل من بكري وانتم توا باش تقولوا لي اناهو est-ce que الحل اللي هو صحيح. Donc الحل الاولاني هو نقولوا fixer la date de l'événement، بعد عندنا lancement de l'événement، وعندنا من بعد les présentations. Les étapes الثانية اللي هي créer la présentation، من بعدها fixer la date de l'événement، بعدها تجي l'étape الثالثة اللي هي lancement de l'événement، بعدها dernière étape اللي هي ال présentation. Donc حسب رايكم اناهي les étapes اللي هما صحاح؟ Donc انا كي نجي نشوف في الاول عندي trois étapes، OK، ما عنديش مشكلة مع ال nombre des étapes، راهو juste نمشي بال logique. باهي، نقولوا احنا deux عمل fixer la date de l'événement، بعد عمل lancement de l'événement. باهي، خلينا نتصوروا هذايا les étapes هذوما معمولين في algorithme. باهي، fixa date مريكل، عمل fixer la date de l'événement، بعد عمل lancement de l'événement، بعد عمل présentation. هو كان l'algorithme تجي تشوف مشيت لهنا مريقل، ما عنديش مشكلة تفيكسي ال date، ما عنديش مشكلة تلانسي لك l'événement، ما عنديش مشكلة، لكن وقت اللي تجي تلوج على ال présentation ماهيش باش تلقاه. Donc ماهيش déclarée. نقولوا احنا تو بعد نعرفوا واش معناتها déclaration في l'algorithme. Donc كي تجي تلوج، donc باش يصير لك erreur وماكش باش تعمل حتى شيء. Mais هذه نقولوا اللي هي les étapes الاولانيين اللي هما غالطه. باهي، بعد كي نشوفوا les étapes الثانيه، نقولوا احنا l'algorithme الثانية اللي هي اول حاجة créer la présentation، fixer la date de l'événement، lancement de l'événement، بعد ال présentation. هي لهنا كي تجي تلوج على ال présentation تجي تشوف تلقاها déjà créée، donc ما عنديش مشكله، donc l'étape هذايا صح. باهي، يلزمنا نعرفوا اللي l'algorithme راهي مالها الا bon ما نجيش نسميها langage de programmation، هي عبارة على حاجة نستعملوها باش نحلوا un problème donné، مهما كان ال problème. راهو حتى في la vie quotidienne، حياتك اليوميه، انت par exemple باش تمشي باش تقرا في ال fac لازمك par exemple كل واحد l'algorithme نتاعو. فما اللي يسكن بحذا ال fac هاكا باش يمشي direct، فما اللي يسكن بعيد على ال fac هاكا باش ياخذ ال car ولا باش عنده كرهبه ولا. كيف ولا الحاجة اللي عنده. مفيد ال problème انه في الاخر يوصل لل fac مهما كانت الطريقة ومهما كانت l'algorithme، المفيد ال problème هذاك يتحل. نتعداو بالطبيعة le cycle de vie d'un algorithme. هذوما راهم حاجات نقولوا احنا plus راهو ممكن تنجمش تركز فيهم لكن تفهمهم وكاو. donc كيما نقولوا، ال cycle de vie نتاع l'algorithme هو يبدا بال problème، خاطر ما نجمش انا نعمل algorithme وقت اللي انا ما عنديش problème. donc ما نوصل نعمل algorithme الا ما لقيت un problème donné. donc le problème هذايا باش يبدا عندي انا، par exemple عندي problème، شنو يلزمني نعملو؟ يلزمني نردو algorithme. donc l'étape هذيا من problème l'algorithme تتسمى analyse. donc معناتها انا عندي problème باش نحولو l'algorithme، donc راهي تتسمى analyse. بعدين بعد عندي ال programme. donc ال programme هذايا مانيش باش نخليه algorithme، يعني في الاخر باش نردو programme. donc باش نرد ال programme l'algorithme ال programme، l'étape هذه تتسمى programmation، يعني باش نحول l'algorithme العادي نعمل له traduction ل un langage de programmation اللي هي كيما ال C، ال PHP ولا اي langage de programmation، ليس بشرط انه تكون langage donné ولا donc اي langage نجم نحولوا لها l'algorithme. باهي، اخر étape اللي هي résultat. donc احنا باش نشوفوا اخر حاجه اللي بعد ما عملنا traduction لل algorithme ال programme لازم نشوف résultat، شنو يعطيني الكود بالضبط. donc هذيك تتسمى exécution. donc كيما شفتوا، اول حاجه ال problème، بعد l'algorithme، بعد ال programme، واخر حاجه ال résultat. باهي، نتعدى من بعد باش نتعرفوا ان شاء الله على ال plan تاع ال cours algorithmique. اول حاجه ان شاء الله باش نتعرفوا على structure de l'algorithme، بعد باش نتعرفوا على ال notion de variable et de constante، بعد باش نتعرفوا على زوز حاجات هذوما اللي هما مهمين برشا في l'algorithme، اللي هما écrire و lire. بعد باش نتعرفوا ان شاء الله على ال expression de comparaison et expression de logique. بعد باش نتعرفوا على structure conditionnelle، عنا simple وال alternative وال choix multiple. بعد باش نتعرفوا على les boucles، عنا راهو trois boucles هكاو اللي هما ال pour، ال tant que وال répéter jusqu'à. باهي، بعد باش نتعرفوا على les fonctions وال procédures اللي هما sous-programmes، عنا زوز هكاو. بعد باش نتعرفوا على التابلو، بعد باش نتعرفوا على ال tableau à deux dimensions. بعد ان شاء الله اخر حاجه باش نتعرفوا على l'enregistrement. donc لهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو. ان شاء الله نتقابلوا في الفيديو الجاي ان شاء الله باش تعرفوا على structure نتاع l'algorithme.